اول شيء انت من حمص؟ لا من حلب. من حلب، دخيل المنشد يامن كنجو المخزومي. يا ميت اهلا وسهلا. الله يكرمك. شو بدك تسمعني عن سيدنا خالد بن في الوليد؟ موال نحن بال اهلا وسهلا فيك بحمص. الله يكرمك وعلى راسي اهل حمص. دخيل نحن قلبك. تشرفنا بزيارتكم. دخيل قلبك. في موال نحن مغنيه بالحفلات بحلب هات بيقول: يا خالد المجد يا سيف المهيمن غار، يا بعطفا علينا فها جيش الأعادي غار، يا ضمهن لما بنفسه وبجيوشه غار، يا يابا طيب الله انفاسك. يا ضمهن لما بنفسه وبجيوشه غار، أرديتهم باليماني مذ أتوا يرموك، يا بخابوا كما خابت سهاما بها يرموك، يا قاهر الفرس والرومان باليرموك، أرضيت لأحمد وصديق النبي بالغار، يابا سعد روحك واهلا وسهلا فيك بحمص. نولت حمص باهالي حلب. يا رب. يا مرحبا، كل عام وانتم بخير. رمضان مبارك. رمضان علينا وعليكم ان شاء الله تعالى.